يحكيوا لهم في الحكايات نتاعهم باللهجه نتاع الماما. ومن بعد بيسكو انا معناها استاذه انجليزيه، والمشروع هو اصلا يعني شرط انه يكونوا المنخرطين فيه من معناها متحدثين ولا يتقنوا اللغه الانجليزيه، يقع ترجمه الحكايات هذه الى اللغه الانجليزيه دون مانيير كولابوراتيف معناها على ليشيل ناسيونال. معناتها انا تلمذتي توانسه يلموا حكايات جداتهم، يعرفوا التراث الحكايات نتاعنا الاجانب، والاجانب كيف كيف يعرفوا تراثهم كيف كيف التلاميذ. دونك هذه سي لا بروميير بارتي دو بروجي. المرحله الثانيه نتاع البروجي، المرحله الثانيه نتاع البروجي هي انه احنا نخدموا قلنا على اهداف على الحكايات نتاع 2080. يعني الحكايات اللي باش يحكيو في 2080 باش يكونوا انسبيري من واقع موجود تو، اللي يكونوا هما ايفون معناها يلقاو المشاكل اللي في الحياه نتاعهم ويحاولوا يحلوهم بطريقه ايماجينير في الحكايات اللي باش يكتبوهم لصغارهم en s'inspirant des objectifs du développement durable اللي هو اجنده وضعتها الامم المتحده سنه 2030. تجمع مجموعه 17 هدف معناها يتلخصوا الاهداف هذوما في السوسيال، كوتي سوسيال، كوتي انفيرونمون اي كوتي ايكونومي. دونك هذه هي ليدي دو بروجي. في الاخر بالكل التلامذه باش يحكيو هذوما باش يكتبوا الحكايات معناها كولابوراتيف على ليشيل انترناسيونال. معناها باش تصير المره الاولى كولابوراسيون في وسط القسم، معناها تلامذه مع بعضهم في قسمهم باش يكتبوا الحكايات نتاع جداتهم يترجموهم. وفي المرحله الاخيره بالكل معناها وين باش ناخذوا باش نعملوا دي سي بوك معناها كتاب الكتروني فيه حكايات كتبوهم لي زيكيب انترناسيونال معناتها اللي من الدول اللي مشاركه في البرنامج الكل. معناها كل واحد معناها باش ياخذ اون تاج بريسيز وباش تصير له متابعه وايفالواسيون معناها سولون دي روبريك. دونك هذوما البلدان المشاركه في المشروع. تونس هي سي ان بيي فونداتور، معنا لوكران، معنا برشا دول اخرين كيف ما تراو تركيا، ارمينيا، بولونيا، ايطاليا، اذربيجان والبرتغال. دونك عندنا بوكو ديتابليسمون في تونس. عندنا 3 ايتابليسمون شاركين، كما ليسي بشير نبهاني من حمام ننف، ليسي بيلوت حمام ننف، ليسي بيلوت سوسه، واوكرانيا من فيها 2 ايتابليسمون هما اللي شاركوا معنا، والبقيه معناها شاركوا ان ايتابليسمون. Donc le début du projet كان من سبتمبر. توا on est en train في phase de finalisation تاع البروجي. Les buts نتاعنا هما développer les compétences du 21e siècle تاع تلامذتنا، développer les compétences langagières ou linguistiques en écrit et en oral, et créer un échange culturel entre les différents pays partenaires. Donc les objectifs du projet. انا معناها مشيت للبروغرام اوفيسيال، رجعت للبروغرام اوفيسيال تاعنا، شفت البروغرام تاع البروميير اني بما انهم الاقسام اللي عندي هما من البروميير اني، وخديت الليسته تاع لي زوبجيكتيف كلهم اللي هما سيتي في البروغرام اوفيسيال اللي موجود معناها متاح للاستاذ. دونك كوم فو فوايي معناها اون ليست اللي معناها تمتد على عام كامل سولون لي زاكتيفيتي، على خاطر البروجي فيه بوكو داكتيفيتي. منها مثلا نركز مثلا نجم نقول لكم على رايتينغ از بروسيس اللي هو معناها كيف نقولوا معناتها العمل البروسيسوس تاع ليكريتور معناها يتعدى من العاصفه زوبعه الافكار اون تكنيك كيفاش يكتب البرويون تاعو الاول، كيفاش بعد يعمل لا ريفيزيون، كيفاش الاستاذ يتابع لا ريفيزيون، كيفاش القرناء اللي معاه في القسم زاد كيف لي بير يعملوا الاديتينغ معاه. وهذا الكل grâce aux outils web 2.0. استعملت جوجل دوكس qui me permet de suivre instantanément les différentes les différentes versions des modifications معناها على الدوكيمون. معناها انا نجم نعرف تلميذي شنو خدم اكزاكتومون، شكون خدم وشكون ما خدمش، بالوقت، بالساعه، بالكلمه، بالنقطه باللي تحب. دونك انا نركز اكثر على هذايا في البروجي كما قلت لكم، زاد على البرونونسياسيون، على سبيكينغ وعلى الرايتينغ. معناها نخدم الحكايه سبيكينغ ورايتينغ، الاورال اي ليكري.
فما زاد حاجات اخرين اللي هما developing attitudes of care and empathy for others. l'empathie vers l'autre معناها اذا كان نحبوا نقضيو على التيروريزم واذا كان نحبوا نقضيو على العدوانيه واذا كان يلزم ننميو عند الطفل الشعور بالامباتي معناها انه يتناغم مع اللي محذاه ويحس بالاوجاع نتاعهم يتعاطف معاهم ويتعامل معاهم بطريقه باهيه. كذلك التلامذه في البروجي هذايا يفكروا في قضايا تهم المجتمع كيف ما l'environnement كيف ما la pauvreté les problèmes sociaux etc. oui هذوما لي بروجي معناتها معناها لي تيرم هذوما لي كونسيبت هذوما موجودين في لي زوبجيكتيف دو ديفلوبمون دورابل. هذوما لي تيرم كيف باش نوريكم التابلو. قبل ما نوريكم التابلو زاد كيف اون اوتيليزي فما حاجات التلامذه ما يعرفوش يستعملوهم كموتي معناها تكنولوجي وظفوهم في القسم وخارج القسم معناها انا نون سولمون يتعلم يستعمل التكنولوجيا الفايته ما عادش التليفون بورتابل ولا يصلح له باش يسجل مماته باش يكونسلتي البواط ميل نتاعو خاطر il va recevoir des notifications كذلك باش يقوم بعمل باش يتعامل مع il va collaborer avec les pairs en ligne. Donc c'est un projet interdisciplinaire نمسوا فيه l'anglais bien sûr l'art على خاطرهم زاد كيف بما انهم باش يعملوا دي سي بوك باش يعملوا بوك كفر اللي هو لا كوفرتور نتاع الكتاب ينجموا بما ان عندنا دي نيفو مختلفين دي زاج مختلفين في لي زيليف كل واحد ياخذ على قد جلده. دونك اللي باهي في الرايتنج باش يبدا في الرايتنج باش يمشي في الرايتنج اللي مثلا عنده اكثر قدرات في الانجلي ومتمكن اكثر باش ياخذ البارتي نتاع الايديتنج يصلح لاصحابه وبعد احنا اون كونترول لي بروف لي سوبرفيزور. فما شكون مثلا باش يسجل الاي بوك بعد ما يكتب الاي بوك. فما اللي هما باش يعملوا سكتشنج والا ديزاينينغ البوك كفر سا ديبون اللي هو عنده المهاره ولا ينجم يصور والا ينجم يعمل ديزاين معناها يتمكن من سوفت وير اللي ينجم يستعملوا. دونك اوسي فما لا جيوغرافي على خاطر التلامذه اول ما يبداو البروجي لازمهم يكون عندهم فكره على البلدان اللي هما يتعاملوا معاهم ويحضروا على البلدان هذوكما دي بريزونطاسيون فيهم دي ديتاي على البلدان هذوكما الموقع الجغرافي اللغه الديانه العمله اكسيتيرا لا بوبولاسيون لا كابيتال لي مونيمون اكسيتيرا. دونك لهنا اون توش على لا جيوغرافي comme on touche aussi à l'informatique et au multimédia خاطر التلامذه باش يعملوا دي بودكاست خاطر الحكايات اللي سجلوهم من عند مماتهم بعد ils vont être publiés sur SoundCloud هذيا معناتها بلاتفورم يحطوا فيها تسجيلات صوتيه. دونك لهنا التلميذ باش يولي عنده اون ايدنتيتي ديجيتال عنده معناها وجود على الانترنت وعنده متابعين والبرودوي نتاعو معناها فما اونرشيب يحس روحه انه هذاك حاجه عملها وعندها فالور ما تقعدش في التركينه وما يراها حد وما يسمع بها حد. كذلك نشوفوا ليدوكاسيون سيفيك لهنا التربيه المدنيه على خاطر زاد التلامذه باش يحكيوا على كيفاش مثلا الاعتزاز بالوطن كيفاش اترافير ليريتاج كولتوريل نتاعهم هذاك فخر ليهم انتمائهم لبلادهم باش يعرفوا ببلادهم العباد اخرين كيفاش زاد باش يحترموا حقوق الانسان. فما في اهداف التنميه المستدامه كيف يحكيوا على حقوق الانسان برشا معناتها اهداف يمسوا حقوق الانسان. لي سيونس ناتوريل زاد كيف على خاطر فما ليكولوجي فما لا في سور تير فما لا في سو مارين فما معناها اهداف من النوع هذا اللي هما يكونوا اكثر قراوهم في لي سيونس ناتوريل. دونك quel est le rapport du projet avec le programme officiel كيف قلت انا استوحيت البروجي نتاعي من اهداف التنميه المستدامه لي زوبجيكتيف دو ديفلوبمون دورابل اللي هما عملوهم الامم المتحده ويعاونوا ياسر على لي زينديكاتور باش هذوما الاهداف يتحققوا على خاطر كان فما اهداف القرنيه ما نعرفش الترجمه صحيحه ولا لا the millennium goals اللي هما الألفية. دونك عام 2000 معناتها من 2000 ل 2015 قالوا معناها فما اجنده انهم يقضيوا على الفقر ويقضيوا على برشا حاجات اخرين ولكن الاهداف هذوما قاعدوا او نيفو معناها بوليتيك ودو بوليتيسيان
كيف جاو يراجعوا في اخطائهم وانفسهم قالوا هذايا ما ينجمش يجي لارض الواقع اذا كان ما تبداش مع الصغير، ما تبداش من الصغرى. دونك هما توا يلفيز لي زيدوكاتور باش لي زيدوكاتور زاده يعرفوا التلامذه معناها اون امبليك لي زيليف في المشروع هذايا. معناها سا سي تري امبورطون وي سانتيغ بارفيتمون. اذا كان بعد تعاودوا ترجعوا لاهداف التنميه المستدامه سا سانتيغ بارفيتمون او بروغرام اوفيسيال. اقرا بعض الاهداف ميساج Donc, pas de pauvreté, faim zéro, santé et bien-être, éducation de qualité, égalité des sexes, eau propre et assainement, énergie propre et renouvelable, travail décent et croissance économique, industrie, inégalité réduite, ville et communauté durable, consommation et production responsable, mesures relatives à la lutte des changements climatiques, vie aquatique, vie terrestre, paix, justice, injustice et institutions efficaces. هيفا باش نتفاعل معاك. اي تفضل. دونك انت باش تورينا تو لي زاكتيفيتي اللي خدموهم التلامذه اللي يتمحوروا حول اهداف التنميه المستدامه. اي اونتر بارونتيز نحب نذكر فما برنامج اذاعه ويب راديو ايديو ويب راديو طلق بثها عملتها وزاره التربيه على الانترنت، نجموا نتابعوها على الانترنت. فيها برنامج اسمه توين سكسس ستوريز. دونك الموضوع نتاعو هو اتويني، قصص نجاح اتويني. 12 حلال بن علي. تعدى يوم السبت كنا 6 من 10 ل 11. مثلا غدوه باش تعدى حصه استضفنا فيها السيد احمد النابلي فاضل مشروع الروبوتيك معنا في الحصه. هيفا كيف سجلنا معها حصه في المشروع هذا. سي انتريسون كل مره من الضيف استاذ وتلامذته يحكيوا تلامذه شهاده التلامذه وشهاده لونسيون على العمل نتاعهم في اطار مشروع اتوين. دونك توين سكسس ستوريز قصص نجاح متوأمه. ميرسي هيفا. لهنا انا عملت لكم كابتور ديكران من البروغرام اوفيسيال كيف نتاع سنه اولى انجليزيه. هذوما لي تيم اللي هما نورمالمون اون تريت لي تيم هذوما في البروميير اني. دونك انا كيف جيت نشوف لي تيم هذوما الكل جو بو لي ابليكي ولا لي انفستير فكأهداف التنميه المستدامه. دونك هذا الكل ماهوش خارج على البرامج الرسميه نتاعنا. دونك عندي انا في البروجي نتاعي 4 فاز. لا فاز دي بريزونطاسيون لهنا لي ساده وتلامذه ومعناها يتعرفوا على بعضهم يعملوا ايس بريكينج اكتيفيتي بريز جلاس. الفاز الثانيه هي ترانسليتد ناشونال تيلز بريزيرفينج اور كالتشرال هيريتج. يعني لي زيستوار اللي هما ترادويت على ليشيل ناسيونال. كيفاش تصير تم العمليه هذه؟ التلامذه بعد ما يمشيو لماماتهم يسجلوا وكيف معناها صدمنا انه فما دي بارون وقت اللي تكون المامه متوفيه ولا الجد متوفي التلامذه يقولوا لي كيفاش نعمل مدام؟ نقول له اسال امك لازم تتفكر حكايه. يقول لي لا ماما ما تفكرش ولا بابا ما يتفكرش. دونك كيفاش يعملوا التلامذه هذوما؟ معناها فريمون معناتها لو بروجي اتوشي حكايه اللي انا ما كنتش نتوقع انها باش تكون موجوده. انا صايب يعني افيك معناتها واحد الخدمه وكل شيء انا نسيت مي سافير كو بوكو دو جون نسيو. دونك لهنا فاز 3 هي working on the global goals. هذوك اهداف التنميه المستدامه باش ينجم يكتب حكايه ويلانتيغ فيها اهداف التنميه المستدامه باش يعمل اون ريشيرش وحده على اهداف التنميه المستدامه، يعمل اون كامباني في الليسي نتاعو ولا في الكلاس نتاعو. كل تلميذ كيفاش يجاوب على اسئله معينين وفي الاخر فما اون ايفالواسيون اترافير ان كويز ولا ان فورمولير جوجل دوكس اللي ياخذ عليه نوت. بعد بالكل فما كيما نقولوا critical thinking والا الاناليز اللي هو شنو استفاد من اهداف التنميه المستدامه، هو كيفاش اللي زا انتربريتي وشنو هو ينجم يعمل باش يطبق اهداف التنميه المستدامه التلميذ. دونك هذايا استعملنا فيه ويب تول اللي هو اسمه فليب جريد. التلميذ لهنا يسجل اون فيديو، اذا كان ما يحبش يوري وجهه ينجم يغطي الكاميرا، اذا ينجم يهبط فيديو من التليفون نتاعو وين هو يحكي على اهداف التنميه المستدامه، الهدف اللي هو بالنسبه ليه يمثل اهم هدف وعلاش هو اهم هدف يفسر لي وكيفاش ينجم شنو ينجم يعمل باش يحقق الهدف هذا في البيئه نتاعو في الكوميونيتي نتاعو. المرحله الرابعه هي international collaborative activity اللي هي لهنا كيما نقولوا لو برودوي فينال نتاع
البروجي. لهنا باش نعملوا دي زي بوك اللي هما الكالمينيشن، يعني باش يخلط في الاخر بالكل انه باش يكتب الاوتبوت اللي هو باش يخدم الحكايه اللي هو باش يحكيها لاولاد اولاده نهار اخر التلميذ. دونك في هنا في الفاز قلنا فما رايتنج از بروسيس، التلميذ باش يمر بمراحل نتاع يعني كيفاش يتكونوا لي جروب هذوما انترناسيونال، على انا باز، على انا اساس، سور كيل كريتير. لي كريتير لمينا تلامذه ابارتير دي زوبجيكتيف اللي في الاكتيفيتي اللي قبلهم اختاروهم. قلت لهم انا هو اهم هدف عندك، تراه انت اهم هدف في ال 17 هدف هذيا. دونك هما يتلموا دي جروب حسب نفس الهدف اللي اختاروه، وباش يشوفوا كيفاش يعملوا الحكايه مع بعضهم. لوتي اللي استعملناه لهنا اللي هو كوجل، انه بيرمي معناها مايند مابينغ تول، يعمل الخريطه ذهنيه ولا زوبعه الافكار هذيا اون كولابوراسيون. كيف انا لي زوتي اللي اخترتهم الكل هو انهم يسمحوا لي باش نشوف شكون قاعد يخدم وشكون ماهوش قاعد يخدم، شكون يعمل في شنو وشكون ماهوش يعمل في شنو. دونك لهنا ما فما حتى معناها يسهل لي انا متابعه التلميذ وقت اللي يلفا افوار النوت، على خاطر احنا البروجي عندنا سي نوتي ماهوش هكاك معناها سا في بارتي دو لا نوت دورال. وقت اللي باش ياخذ نوت elle doit معناها être bien méritée. دونك لهنا انا عملت لكم اون فيديو avec les autres partenaires des autres pays. D'accord. Avec les autres pays, on a des live events. كيف ما كنتوا تشوفوا عندنا un groupe Facebook، عندنا le Twin Space، عندنا الميل نتاع Twin Space. هذوما دي زوتي اللي نجموا نستعملوهم pour communiquer مع بعضنا. عملنا من الاول كيما نقولوا لو بلان تاعنا، كل فاز وقتاش تبدا وقتاش توفى، وشنو هو المطلوب بالضبط من عند التلامذه نتاعنا، شنو هما لي انستركسيون اللي نعطيوهم للتلامذه باش الناس الكل تكون يعني معناها عندنا كيما نقولوا لي غراند لين، ومن بعد لي اكتيفيتي كل حد يعني يبو معناها. اعطينا لي فيديو هاي فيلم لي غراند مع ديفيرون بيي. انا عملته انيا هايبرتكست ما عرفتش مش عارفه امشي مود واحد، هاي مود ديابوراما باسكو مود ديابوراما فوالا. على لازم الفيديو الاخرى. هذه حكاية بولونية. كل تلامذة في بلاد مشاو يسجلوا من عند جداتهم الحكاية في بلادهم لا في البلدان. E a mezzogiorno le sue 3 figlie gli portavano da mangiare. Un giorno andò la prima e quando fu nel bosco, stanca si sedette sulla pietra a riposare. الساعة اللي بعضهم الدبر جمل اللي بعضهم وماشي مع كذا وصلوا المسافة جمل قالوا وقت هذا جاب قانون شيء هذاك تفخر فيه خلى هذاك الحل والحل تحل أي تحل قال له ادخل قال لي ادخل شوف أو دخل يا أخي كل الناس مرض الدنيا كلها تشعل بدا يهز يحط في الكرسي يعبي فيه حوايج ويعبي هو هز بشبوع وعنده الصاج هذا في ايده وعبي وخرج فرغ شفاف يعني جمل وكل ما خرج كرسي. C'est toujours intéressant باش نسمعوا الحكايات نتاع لي غران بارون تاعنا. دونك نرجع للتوين سبيس نوريكم معناها لا فاز 2 اللي هي
على أهداف التنمية المستدامة. باش نوريكم لا كوليكسيون اللي لميناها نتاع الحكايات الناسيونال معناها دو ديفيرونت ناسيوناليتي اللي هي وقع ترجمتها للونجلي. دونك مدام سالتني بكري كيفاش ننظموا لي زاكتيفيتي نتاعنا. عندي جوجل سبريد شيت فيها لي جروب كيف تقراو غاديكا كل جروب فيه لاسامي نتاع التلامذة، فيه لو ليان نتاع لو دوكيومون وورد اللي قاعد يخدم عليه، فيه اون ليست ديميل اللي هو باش يبعثهم بور انفيتي لي كولابوراتور اللي معاه، لي بيي نتاع لي بارتيسيبون ايفيدامون، لي زيكول، لي ايتابليسمون اكسيتيرا. دونك لهنا هذايا معناتها كيما نقولوا الفاز اللي هي نتاع التنظيم كيفاش باش يعملوا الحكايات نتاعهم. working on the global goals لهنا كيفاش التلامذة نعطيكم كيفاش التلامذة مثلا في القسم. عملت اون لوسون موديل في الكلاس نتاعي فيها معناها او جي انتيغري معناها ابارتيغ دان تكست اللي هو نتاع بروميير اني دايريز، فيها جي انتيغري معناها لي زوبجيكتيف دو ديفلوبمون دورابل. التلامذة قبل بنهار فرجوا على دي فيديو يعرفوهم بالسستينبل ديفلوبمنت شنو هو التنمية المستدامة، باش بعد يعرف شنو أهداف التنمية المستدامة. دونك فما تمهيد في القسم بعد اون ابليك سا للبروجي معناها التلامذة باش يكونوا معناها البروجي واللي يقراو في القسم يمشيو مع بعضهم. كيف هذوما لي انستركسيون تاع معناها شنو مطلوب بالضبط في الفاز هذيكا. لهنا كيفاش احنا استدعينا في انا نخدم مع زوز ايتابليسمون ليسي حمام لمس نبهاني وليسي بيلوت حمام لمس كيف. دونك في ليسي نبهاني استدعينا ناشطه حقوقيه حكيت للتلامذه عرفتهم اهداف التنميه المستدامه. في الاخر فما صارت ايفالواسيون التلامذه اقترحوا كيفاش كل واحد شنو اللي ينجم يعمل باش يحقق هذوما الاهداف ولا واحد من هذه الاهداف هذوما. فول سكرين لا يكون نحط فول سكرين. فوالا ماشي طاقات. هذايا الفليب جريد اللي حكيت لكم عليه. هوني فما تلامذة باش يخلط يعمل الفيديو هذيا ولا السبيكينغ نتاعو لهنا ويسجلوا يتعدى بمراحل. يكتب النص اللي باش يكتبه وبعد يعطيني النص نصلحه له وبعد يعمل تسجيل نصلح له لي فوت دو برونونسياسيون اللي يعملهم سولون لانتوناسيون اللي لازمها تكون. دونك فما خدمه كبيره مع التلامذه والتلامذه معناها يتعلموا من الاخطاء نتاعهم ويحسنوا الاداء نتاعهم. ورينا تلميذ مثلا تلميذ من لي بارتنير هاي. اوكي. What's happening today in war is really unfair. People are suffering because of war. Millions of innocents are dying every day because of injustice. I don't think that anyone is happy about any conflict. That's why I chose to talk about the 16th goal, which is peace, justice, and strong institutions. First of all, peace is not only the absence of violence, but it's also the presence of justice. So these two are both equally necessary. Once justice is served, peace is restored. And no matter how many goals we have achieved to date, without peace and justice, everything can easily crash down. Everyone must deliver peace, and in order for this to carry out, we must create associations and organizations whose duties are to promote security, cooperation, and agreement all over the world. Also, citizens should be able to decide how their country is run.
Moreover, everybody is equal, so we have to make sure that all people have enough basic services like schools and hospitals to live. It sounds simple to say, but applying it in real life is kind of harder than it seems like. We all are counted. We must take action, make a move to change the world. But before thinking of changing the world, start by changing your mind. We can make a difference. I believe that if we pull together, stand by each other's side, and cheer up, the world will be a better place to live in. Un élève du Portugal. Hi. I'm concerned about Global Goal for Quality Education. It consists of having a quality education for all who are entitled to it. All these actions are used to make the planet more sustainable. This action was created so that, in the first place, primary and secondary education is free for all. So that the pre-primary was a quality education for all girls and boys. That is an access to technical education, professional and social. It was also created with the instinct to build safer schools with everything needed for study. For me, these actions are the most important and should be triggered mainly in developing countries, which are countries that do not have so much access to education. I think I do have much to do about it. Donc, الأخرانية بالكل هي l'activité اللي هي وين عنا les produits finis. فهمنا؟ هذايا ان ايبوك. نوريكم الايبوك هذايا Quality Education. الروتين اللي استعملناه هو ستوري جامبر. البوك كفر هذايا خدموه تلامذة في اون يوكرين. هنا كيفاش يحكيو على حكاية البنية هذيا في الحرب وهي ريفوجي، كيفاش باش تقرا، يعني شنو يتخيلوا التلامذة اللي كتبوا الحكاية يتخيلوا كيفاش يحسنوا الوضع نتاع الأطفال اللي هما ريفوجي اللي يجوا في حرب. اترافير ان بيرسوناج اللي هو تيدي بير تاعها هو حاجه فيكتيف ايماجينير باش يكون معناها هو اللي باش يعطيها الالهام باش يوريها يعطيها امل في الاخر كيفاش باش تنجم تواصل في وسط الكاو اللي يعيشوا فيه. دونك لهنا مازلنا احنا اون اي ان تران دو فيناليزي لو بروجي. البارتي منها نجموا نسجلوا تلامذة اخرين باش يسجلوا الحكايات اللي ديجا مكتوبين. الفاز الاخرانيه نتاع البروجي هما لي بريزونطاسيون وبعد في الاخر فماش بروجي يعني ما يكملش بايفالواسيون، لازم نعملوا ايفالواسيون. ليفالواسيون تاعنا فيها لي كريتير اللي هما تاع 21st century skills وكيفاش معناها على الرايتينغ اكسيتيرا. نجم نوريكم inaperçu. باش نكتب الادريس الكل ايميل. مدام هيفا عندك جروب يهوني فيسبوك فيه الخدمة نتاعك؟ اي عندنا جروب فيسبوك يخدموا فيه التلامذة والأساتذة. عندنا دو جروب، ان جروب بور لي بروف et un groupe فيه لي بروف et les élèves تاعهم. جروب لي بروف اسمه Grandma Stories in 2018 وجروب التلامذة اسمه We Create Our Future. هما اختاروا الاسم. دونك عملوا دونك هذيا الكيستيونير الاخراني اللي التلامذة يجاوبوا عليه à partir من rubrique معناها j'ai traduit la rubrique في formulaire et parcelle. هذول لي زيتاليان اللي كملوا لنا البوند ديسيني تاعنا.